هسه قبل شوي معلم اجوني اربع شباب قاعدين يطلعوا علي من بعيد، بس في واحد فيهم كثير انا ما عجبني صراحة، كان يطلع علي بطريقة ابدا انا ما حبيتها. فرحت لعندهم، قعدت في النص بيناتهم وهيك حاوطوني الاربعة، يطلع علي هذا الزعيم تبعهم، ما بعرف هو كان يعني اطول مني بشوي بس انا ما بخاف يعني. وقفت واطلع فيه زي هيك ويطلع فيي، اقول له مالك؟ فجاة لقيته رفع ايده اجى انا امسك له ايده زي هيك. كذاب. والله لفيت له اياها ونزلتها على الارض، امسكه بوكس من يمين بوكس من يسار، نطوا علي من ورا معلم، دوف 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 بوكسات، كسرت راسهم. سنة لحالك؟ اكيد لحالي، مين يكون معي يعني؟ Okay. انا حكيت لك القوة تغلب الشجاعة. لا الكثرة تغلب الشجاعة، القوة تغلب الاربعة. المهم بعد ما لقيتهم اربعة مبطحين قدامي، طلعت ورا بلاقي ناس كلياتهم قاعدين بيصفقوا لي. لا انا هون حسيت حالي عن جد قوي قوي. والله. كفو كفو. يلا يلا سلام، شوفك. مستعجل لازم. يلا bye bye حبيبي. عمور شو لف لف شو في؟ تيشيرت، تيشيرتك مخزوع مدعوس، في عليها شيء. كثير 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 مبين كثير. شو هذا؟ دعوسوني. دعوسوك؟ دعوسوني دعوسوني، رحت على المستشفى. بدي ناخذ الدور اليوم، اليوم انا بعرف وين بيتكم. قاعدين كلنا مبدئيا هون عم نستنى انس واسامة لحتى يجوا، ودائما هن بيتاخروا، هاي مش اول مرة، فحصير من يوم ورايح اي مكان بنروح ويتاخروا بدنا نعمل لهم شو؟ عراضه. بس ولعت. وخبرنا بفرحتكم، خبرنا بفرحتكم. جاهزين الشباب؟ انت ليش مش لابس؟ انت ليش مش لابس؟ لابس bro. اي اي ها شوف، ها شوف يا زلمة شو هذا؟ ما بدخل ما بدخل. شوف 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 شوف، هاي ايد واحدة، اذا دخل الثانية شوف، حد ساعدني، حد ساعدني. علق علق شوف علق والله بيزبط. علق علق الشب. أربب. شوف أنا كلام مرة واحدة، ها شوف أنت سوق سوق سيدا، في سيدا سيدا، يمين سير يمين، يسار سير يسار، يسار يصير يمين ما يجي، يمين يصير يسار ما يجي. Okay كله فهم، كله فهم خلاص، بس خلاص يلا السلام عليكم. كنت عم تشرح بالمقلوب معلم، روح اشرح من ورا. هذا حيخسرني. لا تعال انا بفوزك جوا. جرب. جرب. ما عندك كلام تحكيه؟ قلت ايدي. يعني تقول يعني جوا بنتفاهم، مش هون جاي يسوي لي حالك طويل قصير قصير، طولك شبر ونص قاعد يلا. تفزع. امبارح دق لي مو فلوج، في عنده مقطع للفيديو تبعه بده يصوره، فهو لما بيحكي بيحكي بسرعة، فأنت بيحكي لما إنجليزي. بيحكي انجليزي بسرعة. بس دق لي تليفون، hi bro، to hi bro، how are you، how are you. بعدين معلم دغري بلش قال لي you need to shouting، قلت له okay يلا what time، قال لي 5 o'clock، قلت له yeah okay bye، سكرت. قالت لي ساره شو بده؟ قلت له والله ما بعرف، جاي الساعة. كان اتصلت بعمور، عمور بيعرف انجليزي. مو please call me، I am fluence طلاقه. طلاق. بحبك بالانجليزي. إيدي بدي اياك تكون class لمدة دقيقة. مش class ابدا. I'm trying يعني اول فرصة لازم ثاني فرصة. شوف Okay، يلا، شوف شوف ثاني مرة ما هيك بيعملوا هنا بالافلام. شو بغلي؟ Something good. يا عمور كيف بكونوا classy؟ ايه شو هالمسكة ماسك انت شاي؟ ماسك كاسة. شو هالمسكة هاي؟ لا. ليه يخرب بيتك؟ انت ما بيلبق لك، اف جيب. كريم اعطينا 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 وقت، اعطينا وقت، اعطينا وقت لل vlog، اعطينا وقت. ايوه احضروا، يلا احضروا. انت حاليا عم تحضر، بعدك عم تحضر، رح تضل تحضر، انت عم تحضر، ما رح تحضر. خلص بس يا زلمة. خلص ال vlog كله انت عم تحضر. يلا هلا اللي حيصير انه عمور حيحط الكبايه بتمه، حيرفع راسه لفوق، وححاول انا اشرب المي اللي بالكاسه بدون ما حدا يمسكها بايده. يلا بسم الله. راسه كبير، الكاسه مش راضي توصل لا لعندي. رح تبلد. بحاول اوصل هيك عم بشرب. شو تقول تقول بطل انت شو دخلك؟ انا بس كنت عم بضحك bro. من وين نطلع هلا؟ عمر مع مين عم تحكي شباب؟ يا خيي بس نشوف مع الشاب، بس من وين بنطلع؟ لو صار لنا ما ساعة. برد الشاب. صار له ساعة. لا إيه. من وين؟ يا زلمة رد علي، مش لوين؟ لوين؟ شو عم تعمل؟ حرام لحاله عم بيروح. معلش اسمح لنا، معلش بعتذر صاحبي شوي اهبل. يعني هسه انت عندك عم الوان؟ بحياة الله. هذا شو؟ ازرق، بشوف اللون الازرق بس ما بشوف في اشياء ما بشوفها، يعني مثلا اوقات ما بفرق الازرق اذا كان غامق او فاتح. طب هذا شو؟ رمادي عمور. ايوه بشوف، ما عنده عمى الوان. تعال اورجيك كيف تفسير عمى الوان. okay شوفوا، هن عاملين test اصلا اونلاين، فيكم تفوتوا تعملوه انتم، بس اكتبوا color، وين رايح انت بالكاميرا؟ فيكم تكتبوا انتم color blind test، بيطلع لكم انتم ال test وبتجربوه، بتشوفوا اذا عندكم عمى الوان. المهم شوف هذا ال test، خليني اورجيك انا شو معي العمى الالوان، شو هو اي واحد. okay شوف مثلا هذا الرقم شايفه؟ والله شكله عم الوان محرج، في رقم اكيد. هذا ما شايفه. بلا كذب. والله ماني شايفه. والله مستحيل. حياة امي مش شايفه، حاط unsure. هذا ماني شايفه. هذا يلا الله احنا شايفينه. انا شايفه. unsure 5. بلا كذب. حياة امي ماني شايفه. لا يا زلمة، حياة الله ماني شايفه. 4. واضحة يا زلمة، خلص الوقت. هذا مش متأكد منه. هو كان 4 صح؟ 4. لا مستحيل. اف هذا مستحيل. والله اوضح لون هذا. والله ماني والله ما كنت شايفه. والله ماني شايفه. والله انه اوضح لون هذا. هاي 1 صح؟ صح. لا غيب، لا لا غيب. والله واضحة 1000. حياة الله مش شايفها. 9. View results strong. Wow، عندي عمى الوان ممتاز. هذا اسم العمى الالوان اللي عندي، وحسب ما بيقولوا لك هون تحت مكتوب انه انا الاحمر والاصفر والاخضر والبني ممكن انا اشوفهم تقريبا نفس الشيء، وخاصة لو كانت الاضاءة شوي واطية، يعني لو كانت عتمة شوي ممكن اشوفهم انا نفس الشيء. ما ضل في الوان. نسبه اللي عنده الناس هذا عمل الوان 4%، انا واحد من 4%. ما بعرف ليش انا مبسوط، بس اللي هلا حجيب لكم نظاره، في نظاره عمى الوان، هاي ما فينا نجيبها من هون، جبناها من برا واخذتها من احد النشيط. المهم انا حجربها هلا وحشوف اذا في اختلاف عمى الوان ولا لا، اذا في اختلاف الوان او لا. هاي هي النظارة guys اللي بتزبط عمى الوان، انا جربتها بصراحة كان في فرق لون، بس ما لبستها غير بالليل، ما لبستها الصبح، فحلبسها هلا اشوف. شوف مثلا، شايف انت شو شايف؟ شايف هالورد هذا، هذا الاحمر. Okay لما تلبس النظارة شايفه نفس الشيء؟ نفس الشيء. نفس الشيء؟ انا بشوفه غير. هذا اللون صرت تشوفه احمر. شو كان لما اشيل النظارة بتحسه احمر بس رايح لونه باهت، فهمت قصدي؟ يعني مثلا صرت تشوف هدول شوي احمر زيادة هون. طب في هذا شو لونه؟ هذا اخضر، لا مكتوب green. هاي اخضر، هاي ما بتتغير لونها، ما تغير. ما تغيرت لونها لا. معك. هاي شو لونها؟ هاي اصفر. عن جد يعني هو بيشوف الاصفر اصلا؟ لا لسه اصفر. لسه اصفر. ايه. شايفين هدول؟ انا هدول بدون نظارات شايفه احمر ملتعن ابوه. طيب شيل النظارة. هاي شو لونها؟ هاي برتقالي. برتقالي. ظلت برتقالية. لا اله الا الله. يا شباب انا مش احول، نفس لما يقولوا لك واحد انا والله ما بشوف، يعني يقولوا كم هاي. الفكرة انه مثلا انتم بتشوفوا ازرق فاتح، انا ممكن اشوفه غامق، انتم بتشوفوا اخضر غامق، انا ممكن اشوفه شوي فاتح، فهمت يعني؟ مش هالتفريق، يعني مش حاشوف اخضر اقول لك عليه اصفر او لا بتصير. طيب شو الحل مشان عمى الوان يعني؟ والله شوف هلا هو ما في حل، ما في انه.